Bonjour mes amis, vous allez bien? Moi, je vais très bien. Je suis Carole, votre prof de français. كان بدي بلش اكل، بس لما صرت بدي احكيكم وأعلمكم اشياء جديدة قلت رح اتركها لوقت الأغنية أو l'alphabet français. شو عم باكل؟ Des bonbons؟ انتو كمان بتحبوا ال bonbons؟ ال bonbons كتير طيبين. حضرت أنا هون كتير أنواع ومحتارة شو بدي آكل. عندي des petits bonbons multicolores. تذكروا كلمة multicolores؟ يعني متعدد الألوان، كتير في ألوان، في روج أحمر، في jaune أصفر، في موف، في rose زهر، orange برتقالي. وهون بونبون أكبر، محتارة شو باكل، في jaune orange. وهول كمان البونبون محطوطين dans des papiers. بدها تعمل كمان أصدقائي لأنهم كتار. وانتو كمان إذا معكم كتير بونبون لازم تعملوا أصدقائكم وتاكلوهم كلكم، وبعدين بيوجعكم بطنكم إذا أكلتوا كتير. Le ventre، البطن. كمان بدي أقول لكم شغلة أصدقائي تذكرتها. أنا وصغيرة كنت آكل كتير بونبون، كان دايماً يوجعوني أسناني، j'avais mal aux dents، وكنت كتير روح عند ال dentiste. بعدين مرة قال لي ال dentiste لأنه بتاكلي كتير bonbons et chocolat لازم تنتبهوا ما تاكلوا كتير، وكل ما تاكلوا bonbons et chocolat vous vous brossez les dents، يعني تنظفوا أسنانكم كتير منيح، وخصوصي قبل ما تناموا. بس ال bonbon، bonbon، كلمة بونبون بأي حرف بيبدأ؟ بال B. هيتو لنعمل هالحلقة عن حرف ال B. B، B majuscule، B minuscule. وفينا نتعلم كمان نكتب كلمة بونبون. جاهزين؟ هلا رح تشوفوا la deuxième lettre يلي هي تاني حرف بال alphabet، la lettre B. لأنه يلي déjà حفظوا l'alphabet français صاروا يعرفوا إنه بنقول A B. رح نسمع سوا l'alphabet français ومن بعدها رح ننتقل لنشوف كيف نكتب B majuscule، B minuscule، وأكيد كمان بونبون. Qu'est-ce qui forme l'alphabet? Le sais-tu? Le sais-tu? Qu'est-ce qui forme l'alphabet? Le sais-tu? Les lettres? Oui. Les connais-tu? A, avion. B, bateau. C, cochon. D comme dé. E, éléphant. F comme fleur. G, girafe. H, hibou. I comme île, J comme jus, K kangourou, L comme lune, M mouton, N comme nid, O orange, P comme pomme, Q comme quatre, R radis, S serpent, T tortue, U univers, V vélo, W wagon, X Xavier, Y comme yaourt, Z comme zèbre. رجعنا أصدقائي. J'ai fini mes bonbons, je me suis brossé les dents، يعني خلصت أكل البونبون ونظفت أسناني، وهلا أنا جاهزة لنتعلم سوا نكتب la lettre B en majuscule, en minuscule. جاهزين؟ شوفوا la lettre B a deux ventres، يعني بطنين. شوفوا بعمل خط بهالطريقة. يعني كأنه عندها petit ventre et un gros ventre. B majuscule. Encore une fois. B majuscule. B. صديقي بطرس بيكتب اسمه بال B majuscule، رح نكتب بطرس. بطرس كلمة عربية بس اسمه بيقدر يكتبه en français en majuscule بطرس، لأنه c'est un nom propre، يعني اسم علم. هلأ رح نشوف كيف نكتب B minuscule. B minuscule بيشبه أكيد la lettre L، بس بعمل لها une petite boucle، يعني مثل ال V. هيدي ال boucle comme la lettre V بطلع فيها شوي. Encore une fois, je monte, je descends. كأنه عملت L، برجع بطلع مرة تانية، je fais la boucle. صار عندي B minuscule. بعد مرة أسرع. voilà، تمرنوا فيها وساعدوا اخواتكم الصغار لأنه شوي صعبة. B majuscule، B minuscule. وهلا رح نكتب الكلمة يلي تعلمناها اليوم اللي بتبدأ بال B، وكتير سهلة لأنه هي مؤلفة من جزئين بيشبهوا بعضهم. bonbon، un bonbon، un bon bon. كتير سهلة. أنا صرت ملاحظة شيء، إنه أنا كتبت O، بس أنا قلت شيء O؟ ما أنا ما سمعت O، سمعت bon bon. إذا فيني استنتج إنه ال O مع ال N بيعطيني on، سكر تمي. bon bon. كتير سهلة ما هيك؟ un bonbon. طيب إذا أنا ببداية الحلقة أكلت 3 bonbons، مين منكم بيتذكر كيف نكتب 3؟ 3 3 bonbons. رح قلكم شي انتبهوا له كتير. رح زيد على كلمة bonbon S. ليه زدت S؟ عم تسمعوا شي S؟ bonbon. زدت S مش لألفظها، زدت S لأنه أنا قلت 3 bonbons، يعني صار عندي جمع pluriel، ما بقى عندي un bonbon. بس يكون عندي مفرد singulier بحط un bonbon بلا S. بس إذا عندي 3 bonbons أو 2 bonbons، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، صرتوا تعرفوا تعدوا ل 10، وهول كلهم جمع يعني pluriel. أكيد كلمة بونبون بصير بدي أحط لها S بس ما بلفظها. donc اليوم تعلمنا ensemble، تعلمنا سوا B majuscule et on a appris aussi، تعلمنا كمان B minuscule. تعلمنا كلمة واحدة بونبون، وتعلمنا إنه إذا قلت un bonbon ما بحط S لأنه شو بنقول مذكر singulier. أما إذا كان عندي 3 bonbons صار عندي جمع، بطل مفرد، بطل واحد، صار جمع، بنقول له en français pluriel 2 3 4، بس يكونوا كتار بنحط لهم بالآخر S. تذكروها هيدي ال remarque الصغيرة، وكل مرة بكل حلقة رح ذكركم كمان فيها. donc وهلا رح اتوقف معكم لأنه كتير كنتوا شاطرين تنسمع غنية حبيتوها. أنا مريض، je suis malade، غنية كتير مهمة، فيها كتير vocabulaire وكمان كتير حلوة. رح نسمعها أنا وإنتو. Aujourd'hui j'ai de la fièvre, je tousse très fort. Je suis pâle, je suis pâle, j'ai bien mal à la tête. Quand le médecin sera là, il me donnera du sirop. Et puis, quand je serai guéri, j'irai jouer de nouveau. Aujourd'hui j'ai de la fièvre, je tousse très fort. Je suis pâle, je suis pâle, j'ai bien mal à la tête. J'ai bien mal à la tête. رجعنا أصدقائي، on est retourné à l'écran، على الشاشة. Sur l'écran, on va voir des photos، رح نشوف صور، وتحت الصور il y a des mots، كلمات. أكيد هيدي الكلمات بتتضمن حرف ال B. ركزوا معي، كلمات جديدة. أول كلمة هي كلمة جديدة. شو شايفين؟ شايفين سرير، سرير أكيد لولد صغير، يعني لطفل. سرير الطفل بنقول له un berceau، un berceau. berceau ما فيني أقولها لسريري أنا. أنا سرير اللي بنام عليه بقول له un lit، بس سرير الطفل بنقول له berceau. بيكون عادة صغير وبيكون له حافتين كرمال ما يقلب ال bébé، ما يوقع ويوجع حاله، بيكون في ألعاب كرمال يتسلى وما يبكي. إذن يلي شايفينه بنقول له un berceau. فينا نعيدها بعد مرة؟ Un berceau. كلمة صعبة شوي وغريبة شوي لأنه بتنتهي بثلاث أحرف، وهول الثلاث أحرف بيعطوني مع بعضهم eau. E A U مع بعضهم بسمعهم eau. غريب شوي الفرنسي، بس إذا كتير انتبهت وحفظت بيصير كتير سهل. Un berceau. منكمل؟ كتير هينة هيدي الكلمة وكتار منكم تذكروها. شو شايفين؟ Ballon. Un ballon bleu. Bravo. في منكم تذكروا إنه أنا بس علمتهم هيدي الكلمة لأنه لونه أزرق، قلت لكم un ballon bleu. Bleu كلمة كمان بتبدأ بال B، يعني أزرق. Un ballon bleu. Ballon كلمة بتتضمن deux L. L شايفينهم بوسط الكلمة؟ بس أكيد ما بشد أبداً، قول un ballon. Un ballon bleu. شوفوا بآخر كلمة ballon في عندي O مع N. وين شفنا هيدا اللفظ؟ هيدا صوت on. Bonbon. Bravo. ما تنسوا إنه ال O مع ال N بسمعها on. رح نكمل. شو شايفين؟ أنا شايفة un biberon. Biberon يعني زجاجة اللي بنحط فيها حليب للأطفال. يعني الطفل بينام ب berceau وبس بده يشرب حليب بنحط له فيها بال biberon. ال biberon هي بس بيستعملوها للأطفال لأنه ما بيعرفوا يشربوا بالكباية. Biberon بشو بينتهي؟ ب on، مثل أي كلمة. Ballon، ballon، biberon. هي أكيد إذا بدي هجي الكلمة على مهلي رح أقول biberon، بس لأنه ما حلو أقول biberon بقول un biberon. ما بدي أنسى إنه بيحطوا E من بعد تاني B. Biberon، un biberon. الكلمة التالية بتبدأ كمان بحرف ال B وهي un bateau. Bateau اليخت. Bateau، un bateau. Bateau كلمة بتبدأ بال B، وراها في A، وراها في T، وآخر ثلاث أحرف مين بيتذكر كيف نلفظهم؟ E A U، نلفظهم eau، مثل berceau. أول كلمة شفناها بهيدي الفقرة berceau، قلت لكم غريبة لأنه بتنتهي ب E A U بلفظ eau. Bateau كمان غريبة لأنه بتنتهي ب E A U، وكل ما أشوف E A U ورا بعض بلفظ eau. Un bateau. الكلمة الما قبل الأخيرة أكيد أنا مرقتها لتشوفوا الصورة ولأنه تتذكروها ولأنه بتسليكم وأكيد أكيد كتير بتحبوها. شو هي؟ Un bonbon. Bonbon، un bonbon. مين بيذكرني؟ يا لو أنا رسمت deux bonbons، trois bonbons، شو كنا حطينا بآخر الكلمة؟ S. أكيد S هو الحرف يلي بيرمز إنه هيدا الشيء عم نشوفه جمع pluriel، بنحط S. بس هون لأنه عندي un seul bonbon مني أبداً لازم حط S لأنه c'est singulier يعني مفرد. Un bonbon. أما الكلمة الأخيرة، بعرف اليوم تعلمتوا كتير كلمات، هي الحوت. حيوان كتير كتير مسالم وكتير كبير. بتعرفوا أصدقائي إنه هو بينعد من أكبر حيوانات بالعالم؟ بيقولوا لها une baleine. La baleine bleue، اسمها la baleine bleue، هلا مساقبة هون لونها bleu كمان، هي أكبر حيوان بالعالم. أكيد بتعيش بالبحر بالمحيط. Une baleine، baleine يعني حوت. Une baleine c'est féminin، انتبهوا حوت مذكر بالعربي، بس une baleine en français مؤنث يعني féminin. Une baleine، baleine كلمة بتنتهي بال E ما بلفظ ال E. Baleine. جاهزين لنعيدهم؟ حضروا الكلمات، إذا كتبتون الفظون، وإذا ما لحقتوا تكتبون رح أعطيكم وقت. أول كلمة عندي سرير الطفل، شو بقول له؟ Un berceau. تاني كلمة un ballon، un ballon bleu. تالت كلمة un biberon، un biberon، وهي زجاجة اللي بنحط فيها حليب للأطفال. un biberon. الكلمة التالية هي un bateau، اليخت أو الباخرة. un bateau. الكلمة ما قبل الأخيرة l'avant-dernier mot هو bonbon. un bonbon، فيني أقول le bonbon كمان. أما الكلمة الأخيرة فهي الحوت، والحوت بنقول له baleine en français, c'est féminin. On dit une baleine. Une baleine bleue. لحقتوا تكتبون؟ كتير منيح. هلا رجعوا راجعون من بعد ما تخلص الفقرة، بس ركزوا معي منيح لأنه رح ننتقل للفقرة التالية ورح تشوفوا شيء كتير حلو هلا. Une baleine. Un bateau. Un bonbon. Un berceau. Un ballon. Un biberon. Un volcan. Une valise. رجعنا أصدقائي. بهيدا ال exercice، بهيدا التمرين، حضرت لكم كتير كلمات، وبالجهة الثانية في عندي deux lettres. شو هن ces lettres-là؟ مين بيتذكر؟ V B. فوق عندي ال V وتحت B. هولي حرفين تعلمناهم كتير منيح. ومن هالجهة حضرت لكم كلمات فيهم أو حرف ال B أو حرف ال V. نحن اللي رح نعمله on va relier. كاتبين لي relie. Relie يعني أوصل. Relie رح أوصل كل كلمة بالحرف المناسب، إذا بتتضمن B أو بتتضمن V. بس كمان نحن كتير هين نشوفهم الأحرف، أكيد كتير هين نشوفهم، بدنا كمان نتذكر هيدي الكلمة شو معناتها. إذا ما بتتذكروا فيكم ترسموا حدا وتكتبوها كمان. هلأ جاهزين؟ خلونا نشوف أول كلمة. Un bonbon. برافو، أنا أكيد كنت إنه كلكم رح تعرفوا إنه un bonbon كلمة بتعرفوا تقروها وبتعرفوا إنه بتتضمن 2 B، وكلنا كتير بنحب ناكل بونبون. رح نوصل bonbon بال B. On a fini le premier mot. On passe au deuxième mot. Le deuxième mot بدنا نقراه سوا. Une valise. Valise، مين بيتذكر شو يعني؟ الحقيبة. برافو. Valise كلمة أكيد bien sûr بتبدأ بحرف ال V. On relie valise au V. يلي عندهم أخوة صغار بيقدروا يفرجون إنه هيدا الحرف هو ذاته هونيك ويقولوا لهم V. وهلأ رح ننتقل au troisième mot. Un ballon. Ballon، شو يعني بالون؟ الطابة. Un ballon. Ballon bleu. تتذكروا بالصورة شفنا le ballon bleu. Ballon كلمة بتتضمن أكيد حرف ال B. رح نوصل ballon بال B. ما تنسوا إنه ballon بتتضمن 2 L وبتنتهي ب ON. ON بلفظها on، سكروا تمكن، ballon. أما الكلمة التالية هي كلمة طويلة شوي، تذكروا منيح. Une bicyclette. Bicyclette، مين بيتذكر شو يعني؟ يعني دراجة هوائية. برافو. Une bicyclette. Bicyclette فيها V؟ ما فيها V، فيها B. دراجة هوائية، bicyclette. بس أنا حطيت لكم تحتها un vélo. Vélo كمان يعني دراجة هوائية. فيني أقول bicyclette أو vélo. Les deux sont corrects، الاثنين مزبوطين. بس vélo هي كلمة بتبدأ بحرف ال V. بعد عندي 3 كلمات. الكلمة التالية هي كلمة شفناها بالحلقة الماضية، un volcan، البركان. تتذكروا البركان يلي بيطلع نار؟ un volcan. فيكن ترسموا حده بركان وترسموا نوع بينزل نار. un volcan. volcan قلت لكم وقتها انه ال A مع ال N بلفظها an، اذا انتبهوا، O مع N بسكر تمي بقول on، A مع N بفتح تمي an. un volcan. Je relis. بعد باقي كلمتين. هيدي الكلمة مين منكم متذكر؟ قطعت. قطعت معنا، هي تاني كلمة، أنا عدتها قصد لشوف مين منكم مذكر ومركز. بدكم تقروها وحدكم. une valise. برافو، كتير شاطرين. وفاليز يعني حقيبة، أكيد رح أربطها أو رح أوصلها بال V. انتو كتير مركزين وكتار منكم عرفون كلهم. أما الكلمة الأخيرة هي شوي صعبة لأنها جديدة. un berceau. berceau يعني سرير الطفل، تذكرتوه؟ يلي بنحط له بنعلق له ألعاب ومرات فيني هزه كرمال يخفى الطفل بسرعة. un berceau هو سرير الطفل. berceau تبدأ بال B. وتذكروا شو قلت لكم؟ آخر 3 أحرف يلي هن E A U بلفظن وكأنه هن O. un berceau. un berceau تبدأ بال B. مين بيتذكر كلمة كمان بتنتهي ب E A U بلفظها O وبتبدأ بال B؟ حزورة هي. un bateau. برافو، انتو كتير شاطرين. رح نكتب un bateau. bateau أو اليخت. un bateau تبدأ بال B، وما تنسوا إنه E A U بلفظها وكأنها O. إذا إذا بدي أربطها أو relier، je relie O B. Très bien. رح نرجع نقرأ الكلمات. un bonbon، une valise، un ballon، une bicyclette، un vélo، un volcan، un berceau، un bateau. وبآخر تمرين صغير خلوني أشوف إذا بتعرفوا كلكم الأعداد en français كيف بتنكتب. رح أحضركم إياه، شوفوا. هيدا أي عدد؟ 2. برافو. بعد 2. هيدا أي عدد؟ 3. برافو، كتير شاطرين. العدد الأخير 9، 9، بنقول له 9. برافو، 9 هيك بنكتبه. برافو. ودايما دايما تذكروا تعيدون للكلمات، وتذكروا دايما تعدوا de 0 à 10 بنهاية كل حلقة. أنا كتير مبسوطة منكم، وناطرة أكيد تحكوني على الفيسبوك .com/مدرستي 7 kids. Au revoir. Aujourd'hui j'ai de la fièvre, je tousse très fort. Je suis pâle, je suis pâle, j'ai bien mal à la tête. Quand le médecin sera là, il me donnera du sirop. Et puis, quand je serai guéri, j'irai jouer de nouveau. Aujourd'hui j'ai de la fièvre, je tousse très fort. Je suis pâle, je suis pâle, j'ai bien mal à la tête. J'ai bien mal à la tête.